كبريت بولعهم، ما بتنافس مع الصيص، بمتعهم على ال beat، بقطعهم بجريهم، منهج حامي في Shit يا الصيص من البلد. عليكم الله لا دولي أولاد فيفي عبده فرع السودان. تبا لك يا شماسي يا سعلوك، انت فاهم؟ تجد شخصا سافلا من البشر، سافل. عليكم عجيب عجيب. Baby، بحبك. وانا كمان بحبك. والله العظيم. بموت. I love you. انا عملت ايه؟ انا عملت ايه والله العظيم؟ قلت مرارتي ما تنفقع براي، أشارككم معايا الوجع ده. ده أعلى level في البورة وفي البطالة. انتوا يا جماعة، اصلا نحن النسوان بقينا كتار والرجال انعدموا في ده. نحن صابرين والواحد بدي انه اخواني ياخدوا نصيبهم، لا وكمان جابت لي حكلجات يجي يضايقونا في الرجال البسيط ده. يا جماعة، نحن نعمل شنو؟ أتي يا جماعة، انا والله حاسة انه قلت لكم قبل كده انه يضموا، يبدو يستوردوا لنا رجال من الخارج على الباقي اللي عندنا ديل، ربنا يخليهم لنا ويزيد عشان يقدر يكفونا نحن ككل. اصله ما ممكن لكن بالطريقة دي. لكن يا جماعة، الكلجات ديل كل ما كتروا كل ما قللوا لنا نسبة الرجال. عادي يا جماعة، والله الشغلة دي فنياتها كتر. انا بتمنى انه 2023 ده يبقى لنا فاتحة خير، لكن من اول البداية شكله ما بيطمن خالص خالص والله. حسبي الله في الكلجات. قولوا لي رايكم شنو في الكومنتات في الكلام الحاصل ده. جريهم، منهج حامي في وصلت المحلة دي، اشترك الآن يا مكنة.